عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة 296 من برنامجكم لحظات قرآنية، وعنوانها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. عن العمل، وهي حلقة ستكون في طرح سؤال ونجيب عليه في حلقة قادمة. عند الاحتضار الله سبحانه وتعالى يقول: وانفقوا من رزقناكم قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. يقول سبحانه وتعالى: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. يعني عند الاحتضار الذي لم ينفق في سبيل الله جل وعلا سيتمنى لو أعطي فسحة من الوقت ويتأخر موعد الموت ولو أجل قريب لكي يعمل صالحا، لكي يتصدق وليكن من الصالحين. وطبعا ده استحالة، لأنه إذا جاء الأجل انتهينا، أن الله جل وعلا لا يؤخر نفسا إذا جاء أجله. وفي سورة المؤمنون: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. والإجابة: كلا، إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. يعني هو كلمة بقولها، لكن هو هيخش في البرزخ ومن بعد كده هيجي البعث، لكن لا يمكن أن يرجع تاني. السؤال هنا هذا الذي حضره الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا، ما قالش لعلي أؤمن، قال لعلي أعمل. هنا بقى السؤال: ليه العمل؟ عند لقاء الله جل وعلا يقول سبحانه وتعالى: ولو ترى، ده يوم القيامة عند العرض أمام الله، ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فأرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. يعني رجعنا الدنيا تاني نعمل، برضو مش قالوا نؤمن. ليه حكاية نعمل دي؟ وفي سورة الأعراف يقول سبحانه وتعالى: هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. التأويل كما قلنا في بحث التأويل المنشور في موقعنا إن التأويل هو التجسيد، فما جاء في القرآن الكريم سيأتي تأويله أو تجسيده أو تحقيقه عمليا يوم القيامة. فبالتالي من ضمن هذا الذين خسروا في اختبار هذه الحياة الدنيا سيتمنون يوم القيامة أن يكون لهم شفعاء، ما فيش شفعاء، أو يردوا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. ما قالوش فنؤمن، قال لك نعمل. نفس السؤال: لماذا قالوا نعمل؟ وحتى هم في جهنم يقول سبحانه وتعالى: والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. شوف بقى، ما فيش موت لأن خلود في جهنم، الموت راحة، ما فيش موت ولا في تخفيف. ربنا سبحانه وتعالى يقول: كذلك نجزي كل كفور. ثم الآية التالية: وهم يصطرخون فيها. ما هم مش لم يقل وهم يصرخون، لكن يصطرخون ده معناها عبارة عن تغليظ في الصراخ لا يمكن أن نتخيله. وهم يصطرخون فيها بيقولوا إيه بقى؟
ربنا أخرجنا نعمل، برضو نعمل، هم يصطرخون فيها. ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، يعني رجعنا نعمل عمل صالح غير العمل اللي كنا بنعمله. والجواب: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. يعني احنا مش اديناكم عمر واديناكم وقت واديناكم فرصة ان انتوا تتذكروا. يعني أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر، يعني في جاءتكم ابتلاءات وجاءتكم مواقف وعندك وقت تفكر فيه وفكرت فيه واخترت وشئت أن تكون ضالا. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. النذير ممكن آية قرآنية تسمعها، النذير ممكن موقف تقع فيه، النذير ممكن يعني تفكر كده بموضوعية وبإخلاص. أهم شيء جاء كم نوع من أنواع النذير، لابد أن يأتي يعني كم نذير ليك يذكرك، لكن أنت لا تتذكر بسبب أن أنت غافل إلى آخره. فإذا مش هتيجي يوم القيامة وتقول لربنا أرجعنا، ما ينفعش. أولم نعمركم ما يتذكر في من تذكر وجاءكم النذير. إذا بقى دخلتوا بقى ظالمين فذوقوا فما للظالمين من نصير. الآية 37 من سورة الفاطر. السؤال هنا كما تكرر في كل مرة أقول لك نعمل، ما قالش نؤمن. ليه كلمة العمل؟ ليه دايما الإيمان لوحده مش كفاية؟ يقول لك الذين آمنوا، يقول لك وعملوا الصالحات. ليه الجماعة بتوع أصحاب النار هم بيقول لك رجعنا نعمل تاني عمل صالح غير العمل السيء اللي كان؟ هذا ما سنجيب عليه في الحلقة القادمة. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن، وفي موقع كتب أحمد صبحي منصور. وعليكم السلام.